السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيتكم اليوم بواحد الكيك اولا واحد الكيكه اقل ما يقال عليها انها رائعه جدا جدا ولذيذه جدا، خصوصا بالنسبه للاخوات او للناس اللي كيبغيو يعني المذاق ديال الحامض او الليمون في الكيك. هاد الكيكه هذه سهله في طريقه، غير جربوها وكتعطي واحد النتيجه زوينه، وانا كنظن انكم ان شاء الله غتبقاو تبغيو ديروا الكيك غير الا جربتوا هاد الكيكه هذه. بالنسبه للمقادير كنحتاجوا 175 غرام ديال سكر ثقيل اولا السكر كلاصي. الا ما كانش متوفر عندكم يمكن لكم تعوضوه بسكر سنيده اللي كتزيدوا طحنوه باش ما كيبقاش محبب، يعني خصو يكون رطب. كنحتاجوا كذلك الدقيق الابيض، هنايا حتى هي 175 غرام. للاشاره غادي نخلي لكم مقادير ديال الوصفه في صندوق الوصف، هكا يمكن لكم يعني تشوفوهم في صندوق الوصف. كنحتاجوا كذلك 175 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ. انا هذه الزبده الحيوانيه، يعني نتوما يمكن لكم الا ما بغيتوش ديروها تعوضوها بزبده المارغرين، ولكن بهذه الزبده هذه كتجي حسن. هنا كيف ما كتشوفوا 3 بيضات من الحجم المتوسط. هنايا كنحتاجوا عصير ديال ليمونه كبيره اولا حامضه كبيره. كنحتاجوا هنا قشره حامضه كبيره اولا ليمونه كبيره مبشوره. هنا كيف ما كتشوفوا الخميره الكيماويه اولا البيكين باودر، هنايا هذا الكيس ديال 7 غرامات اولا 8 غرامات. كيس كذلك ديال سكر فانيلا وقبصه ملح، يعني انا كنضيف ديما قبصه ملح في الكيك. اللي ما كيحبش انه يضيفها يمكن له يستغنى عليها. ندوزو دابا نشوفوا طريقه التحضير. اول حاجه كنبداو بها البنات هي السكر مع الزبده، يعني كنخدموا السكر مع الزبده. يعني السكر والزبده كيخصنا نخدموهم جيدا جيدا جيدا، يعني خاصهم يتخدموا مزيان. هنا غادي نضيفوا سكر فانيلا وقبصه ملح من بعد غادي نضيفوا البيض. بالنسبه للبيض غادي نضيفوا حبه بحبه، يعني ما غاديش نضيفوه في مره واحده. دابا من بعد ما خدمنا الزبده والسكر والبيض والفانيلا، غادي نبداو نضيفوا الدقيق شويه بشويه وكذلك عصير الليمون والخميره حتى للاخر. دابا غادي نضيف كميه ثانيه من الدقيق، وغادي نضيف ليها خميره الحلويات اولا البيكين باودر. وغادي نحرك مزيان اولا غادي نحركو مزيان بالباطور. هنايا ضفت اخر كميه ديال الدقيق الابيض ومبشور ديال الحامض، وغادي نطربو مزيان. وصافي من بعد ما طربنا مزيان الكيك ديالنا، كناخذوا مول اللي دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق اولا بالطحين كيف ما كتشوفوا. هذا المول هذا يعني المستطيل اللي شكل ديال المستطيل، وغادي نفرغ فيه يعني الكيك ديالي. بالنسبه للعجين كيجي على هذا الشكل هكذا رطب كيف ما كيبان لكم. وصافي غادي نوضع الكيك ديالي في الفرن اللي غادي نشعل عليه غير من التحت على درجه 180 درجه. ومنين يطلع لينا الكيك ديالنا ويتنفخ ديك الساعه غادي نشعلوا عليه
من الفوق باش يعني يتذهب اللون ديالو والجهه الفوقانيه طيب، ومن بعد غادي نشوفوا النتيجه النهائيه. هنا الكيك ديالنا من بعد ما خرجناه من الفران كيف ما كتشوفوا راه تحمر. بطبيعه الحال باش غادي نعرفوه طاب لينا من الداخل كنديروا غير بحال هكا هاد لو كوردون هاد العود هذا، ولا طلع لينا ناشف اذا راه الكيك ديالنا طاب. دابا غادي نديروا له واحد بحال ان كلاصاج بعصير ديال البرتقال. كناخذوا هنا 3 ديال المعالق ديال السكر الثقيل او السكر كلاصي، وكنضيفوا لها القليل من عصير الحامض، وكنبداو نحركو مزيان بحال هكا. غير باش بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري، ولكن هذا الزين هذا كيجي حسن لانه فيه عصير ديال الحامض، يعني نفس الذوق اولا المذاق اللي كاين في الكيك. وكنحركو مزيان. كناخذوا الكيك ديالنا وكنزوقوه بهذه الطريقه هذه. بالاحسن اننا نخليو الكيك ديالنا حتى يبرد باش ما يتشرب ليناش هاد الكريمه هذه اولا هاد السيرو هذا، باش يبقى باين شويه هكذا من الفوق. صافي، وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا. سمحوا لي انا غادي نقطعو باش نوريكم يعني من الداخل كيفاش كيجي من فوق وهشيش، وخصوصا لذيذ جدا. غير حاولوا انكم تجربوه، انا متاكده انه غادي يعجبكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيجي خفيف، وخصوصا في المذاق بنين بزاف. نتمنى ان لا فيديو ديال اليوم تكون عجباتكم ونالت الاعجاب ديالكم. الى عجبتكم لا فيديو ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه وتدعموني بالضغط على زر الاشتراك، وكذلك تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنتمنى لكم فرجه ممتعه، والى فيديو قادم باذن الله.